كنصحكم الله يخليكم ان اي شكل في هادو، اكيد منكم الناس اللي اكسبيريمونتي يقدر يكون ديجا كيعرف شي واحد بلونجلي اولا بالعربيه، الله يخليكم هذوك لي تيرم بالعربيه ما عندنا ما نديرو بهم، لي تيرم غنحفظوهم بهذا الشكل هذا سي بون، هكا نلصقهم في لا ميموار ديالنا. دونك هاد ثلاثه الاشكال اللي كتشوفوا كيكون لو مارشي طالع كيهبط، طالع كيهبط، كذلك هنا طالع كيهبط. فهاد ثلاثه ليكا اللي عندنا لتحت كيكون لو مارشي بيسيي اب روتورنمون، بيسيي كيطلع، بيسيي اب كيطلع. دونك هنا بالنسبه لو مارطو هاد افون من نوصل لهاد المارطو، هاد ثلاثه لي فيغور اللي عندي الفوق كيف قلت لكم كيكون لو مارشي طالع كيوصل لي واحد لو نيفو دو ريزيستانس مثلا، هاد لو نيفو اللي ما كيقدرش لو مارشي كاسي كيوصل ليه كيعطي رياكسيون. بالنسبه لهاد ليطوال فيونت كيف كتشوفوا بالضمه كيكون عندي واحد لاميش كبيره هنا، خصنا نعتبروه واحد لو سينيال اللي هو قوي، يعني بحال اللي قلتو فهنا الا جيت نوصفها لكم بحال اللي قلتو شي دري صغير قاص الضوء، بحال اللي قلتو قاص الضوء وقال بحال اللي قلتي دري صغير عادي، لا رياكسيون اللي غيدير ملي غيقيس شي بريز اولا كذا بالضوء شنو غيدير بحال هكا غيرجع للور، يقدر يغوج كذا ولا يبكي. دونك هاد الرياكسيون اعتبروها هكا بالضمه كتكون عندي هاد لاميش كبيره هكا بالضمه كيكون عندي واحد لو روجي، وعقلوا على هاد السميه ديال الروجي حيت غنشوفوا لي زون دو روجي وغنشوفوا كيفاش كنانتيغري في البروسيسوس ديالنا سيلون هاد لي فيغور هادو. منهم لو مارطو كيف كتشوفوا عندنا روجي على ان سوبور، ليطوال فيونت و غنشوفوا من بعد واحد لا فيغور اخرى اللي حتى هي ديال بوجي امبولسيف فيها هاد لو روجي هذا. سمحوا لي نشوف شكون اللي هنايا تقطعت لي كونيكسيون اي كو تو بو. مرحبا سي زهير. انا هاد البارتي هادي دابا مثلا فوندونا غندخلوا فيه وغنعرفوا كيفاش كيكون وكيفاش ليكزامبل ديالو في الشرط هادو اللي كتشوفوا، غير بغيتكم الله يخليكم تعرفوا السميات وتميموريزيهم في الدماغ ديالكم مزيان. هاد الثلاثه اللي الفوق السي زهير كيكون المارشي طالع وكيهبط، فهاد الثلاثه اللي الفوق. فهاد الثلاثه لي زيكزامبل اللي لتحت كيكون المارشي نازل كيبان ليا مثلا ايطوال فيونت اولا مارطو انفيرسي ولا مارطو وكيطلع ليا لو مارشي. هاد لي فيغور السي شكون اللي هنا قال سول على لي تايم فريم؟ السي خالد. بالنسبه لهاد لي فيغور اللي كتشوفوا اولا كاع لي فيغور دو روتورنمون، بالنسبه الى غنتكلم لكم على التايم فريم بالضمه كانت لونيتي دو طون كبيره، بالضمه كان عندهم سينيال قوي بزاف، بالضمه كانت لونيتي صغيره مثلا 1 اور ولا كذا باردون دقيقه اولا 5 دقائق بالضمه ما كتكونش عندها واحد القوه بحال الا غنتكلموا على فيغور دو روتورنمون في 1 اور في 4 اور في الديلي الويكلي اكسيتيرا. هادشي ديال لي تايم فريم السي خالد غادي نشوفوه غيكون هاني، وهادشي ماشي غادي ندوزو هاد السلايد صافي غيمشي، اكيد اننا مازال غنشوفوا بزاف هادشي وغنبراتيكيوه اونصومبل. دونك ندوزو الاول فيغور اللي هي لو مارطو. هاد المارطو الاخوان الله يخليكم تصنتوا ليا مزيان وهذا المارطو من لي فيغور اللي انا شخصيا كيعجبوني بزاف وعندهم واحد البروبابيليتي ديال لا فاليديتي ديال السيناريو قويه بزاف. هذا المارطو شنو هو؟ هذا المارطو سي اون فيغور دو روتورنمون. هاد لا فيغور بعدا اللي كتشوفوا ان كيف كتشوفوا المارشي كيكون نازل كيبان، كيف كتشوفوا كيكون لو كور صغير ولا ميش كتكون كبيره. La figure de retournement en marteau haussier signifie que les vendeurs sur le marché ont clairement perdu la main et ils n'arrivent pas à faire baisser encore le marché au-dessous du niveau de réaction du marteau. يعني هذا لو نيفو ديال الرياكسيون ديال هذا المارتو هذا ما كيقدرش مازال يزيد يكاسي، دونك هذا كيتسمى ان سوبور. وخصكم تعرفوا ان ديما لي بوين با لي بوين او اكسيتيرا ديما هاد لي بوين با كيتسموا هما لي سوبور. الدعم هادو غنشوفوهم ان شاء الله كيف on a noté là. Cette figure est plus tenable en compte lorsqu'elle s'apparaît sur un support majeur. وبالنسبه للناس اللي اول مره كيسمعوا support majeur on va les étudier ان شاء الله dans le prochain chapitre ديال les supports et résistance. دونك لو مارطو كيف كتشوفوا بهذا الشكل كيكون عندي المارشي نازل. الله يخليكم غير الحاجه اللي خصنا 3 انفورماسيون اللي خصنا نعرفوهم، كيكون المارشي نازل كنوصل ان سوبور ياك لا كولور، كيكون المارشي نازل كنوصل سوبور هو بحال اللي قلتو دعم واحد المنطقه اللي كيكون فيها البري كيدخلوا فيها لي زاشتور كيعطي رياكسيون. كيكون المارشي نازل كتبان ليا لا فيغور كيكون لو
كور ديالها صغير ولا ميش ديالها كبيره وكيوقع ليا غوتورنمون. دونك الخطا اللي ما نبغيش نقبل منكم هنا هو شي واحد راه كيف كتعرفوا ديجا مع السي حمزه من بعد كل سيونس كاينين دي زيكزارسيس، من بعد كل موديول كاينين دي زيكزارسيس، وان شاء الله غنصيفط لكم ليكزارسيس اللي خصكم ديروا، وغيكون فيه انكم تشدوا ان شارت وتحاولوا تغولوفيو هاد لي فيغور دو تورنمون. والخطا اللي خصكم تفادوا هو انه يكون المارشي طالع وتلقى شي فيغور هكا وتقول لي هادي راه سي اون فيغور دو تورنمون اون مارتو اوسيي. ملي كنتكلموا على ان مارتو راه المارشي كيكون نازل وكيطلع. حتى بالنسبه للمارتو انفيرسي هاد لا فيغور كاينه وحده كتشبه ليها سميتها بوندو، حنا غنشوفوها، ولكن كيكون لو مارشي طالع كيبان لي هذاك لو بوندو وكيوقع ليا لو روتورنمون. سي بون الاخوان، مارتو واش كلشي واضح ليه عرف شنو هو لو مارتو؟ يس بارفي. يلا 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 يلا، ما كاينش معايا السي امين والسي اسامه. يلا الاخوان كلشي البنات، لاله سبحان شروق جود مورنين غيكون عندك الصباح دابا. لاله فرح سي بون تبارك الله عليكم، هاك كنبغيكم. دونك نمشيو اسيادي ولا اللياتي، نمشيو ليكزامبل 2. اي حاجه كنحاولوا نعطيو منها كدو زيكزامبل باش تكون مفهوم اكثر. دونك l'apparition de cette figure ne représente en aucun cas un signal d'achat. Le trader devra attendre la confirmation par la prochaine bougie qui suit pour avoir un signal de confirmation du scénario de retournement de tendance. Donc, ملي كيبان لي مارطو راه ماشي غير كيبان لي خصني نشري، خصني كونفيرماسيون لهاد البوجي اللي حداه. نبدل لا كولور باش تبان لكم اكثر من هاد لا بوجي اللي حداه. يعني اون فوا كنكاسيري هاد لو بوان او ديالها سكيفي صافي لو مارطو اي فاليدي. دونك خصكم تعرفوا ان اي فيغور دو رetournement، هادشي اللي قلت لكم قبيله انه ماشي غير كتبان ليا فيغور دو رetournement صافي خصني ندخل سوغ بلاص. كاين شي حوايج اللي خصني نصبر عليهم، وهاد القضيه ديال لا باسيونس ديال الصبر راه هي لا كلي. راه غتاخذوا الميثود، غتاخذ البروسيس، غتكون بيان بريباري في المايند سيت ديالك كيف فوز ايت ديجا بريباري دابري سي حمزه. ولكن كتبقى لا باسيونس في الدخله ديال التريد، في الخرجه، في الصبر على لي كاع، انك تحيد هذاك كيبقى كوطي بوحدو اللي ان شاء الله مازال معكم سي حمزه في لو موديول 6 وفي الموديول 9 جو بونس، وغيخدم معكم مزيان هذا لو كوطي ديال البسيكولوجي وديال المايند سيت ديالكم. دونك شنو قلتي هنا السي خالد؟ la fermeture de la bougie de confirme pour bien souffler là. غير البلو ديالها يتكاسا، ودو بريفيرونس كاع هادشي السي خالد غنخدموه مزيان في البراتيك. غير اللي خصك تعرف انه كاين ديكا اللي مع لا كاسو، يعني ملي غتكلموا مثلا على تايم فريم صغير ديال 15 مينوت في لانكادي، راه الا تسنيتي حتى تسد لابوجي اللي حداها راه غتكون ضيعتي واحد 50 بوان ولا اكثر ولا 30 بوان. دونك كاينين ديكا اللي مثلا نقولهم كاع دابا مني على حساب حنا لو نيفو اللي كاينين فيه اشنا هو. هادشي ما بغيتش نسبق الاحداث السي خالد. مثلا نعتبروا هاد لو نيفو دعم قوي، ان سيبور قوي، يعني واحد لو نيفو اللي كيبان لينا فيه واحد البروبابيليتي وصعيب انه يتكاسر. ملي غيبان ليا ديال مارطو علاش غنتسنى انا حتى تكلوتوري هنا؟ واش ندخل هنايا في هاد لو نيفو هي ندخل مثلا هنا؟ لا ماشي نفس الحاجه. دونك حنا ديما خصنا نبريفيليجيو اننا ناخذ واحد الريسك ريورد مزيان. الريسك ريورد بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش هو شحال تقريبا غنربح بارابور شحال غنخسر. مثلا الا غندخل في بوزيسيون لوبجيكتيف ديالي هو 100 بوان، خاص لو ريسك يعني الستوب لوس ديالي ما يكونش ثاني 100 بوان، سينو لو ريسك ريورد كيساوي واحد. باش ما نحرقش المراحل ان شاء الله هادشي مازال نشوفوه، نبقاو دابا متبعين غير في لي كونفيغوراسيون نشدو غير هادشي دقه دقه. دابا حنا كنبداو في لا باز. دونك لي كراك دو 1997 ou 98 ou 2000 ont par exemple tous été stoppés par une figure en marteau. Cette figure signifiait clairement une exagération de baisse et probable épuisement de la tendance baissière. يعني هذا لو مارتو كيف قلت لكم الاخوان واحد لا فيغور اللي فريمون الواحد كيتيق فيه، كنتيقوا فيها حنا بعدنا وخصكم تيقوا فيها.
vous devez la prendre en considération ملي تكون عندي واحد لو سوبور ماجور. شنو هو السوبور، شنو هو ريزيستانس، شنو هما لي نيفو كلي، شنو هما الماجور والمينور، هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله في لي بارتي اللي جايين. دونك دابا غندوزو لو بوندو، لا فيغور اللي قلت لكم كتشبه لو مارطو، كيف كتشوفوها هو بحال المارطو ولكن الفوق، يعني كان عندي المارشي طالع وبان هو نزل. كيف كتشوفوا بهاد جوج لي فلاش اللي بالليموني هنا بالاورانج هما هادو الاولى وهاد الثانيه. هاد لو بوندو هذا سي كوا؟ سي une figure de retournement de tendance haussière à une tendance baissière. Le pendu se caractérise par une forte baisse du prix durant la séance suivi d'une forte reprise. يعني كيكون عندي لوبن هنا كيطلع واحد شويه كيهبط ليا، وقبل ما تسد لا سيونس كتكون واحد لا ريبريز. لا ريبريز هي مثلا واحد المارشي كان نازل وقبل ما يتسد المارشي طلع تسد شويه فوق لو بوان با اللي تماركا. وبالنسبه مثلا اون طوندونس اوسير كيكون المارشي مثلا طلع بزاف وقبل ما يكلوتوري تسد تحت من لو بلو او ديال لا سيونس. دونك suivi d'une forte reprise avant la fin de la séance. Ce dernier se trouve sur les sommets. Les sommets, au moins les résistances, les points hauts. Les points hauts, au moins les sommets. Il y a الراس ديال الجبل وهنا le point bas. دونك الله يخليكم كيف قلت لكم قبيله لا فوت اللي خصكم تبعدوا عليها دابا بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا هذا الشيء، هو انك تشوف هاد لا فيغور وتقول لي مارطو، حيت المارطو ما يمكنش كيكون عندي في بوان او، ما كيكونش عندي في لي ريزيستانس، ما كيكونش عندي في لو كا اللي كيكون لو مارشي اوسيي وكيبان مارطو امبوسيبل، كيكون عندي لو مارشي بيسي. بحال هاد لو كا هنا كتشوفوها واحد لو مارطو هنايا، شفتوه كيكون لو مارشي نازل وكيبان هو كتكون شي رياكسيون او لا ان روتورنمون دو مارشي على حساب هاد لو نيفو اللي حنا فيه، وكيكمل لو مارشي لا طوندونس ديالو او لا كيدير روتورنمون الا كنا في ان نيفو اللي هو صحيح. Et signifie que les acheteurs, شنو كيعني هاد لو بوندو هذا؟ كيعني بلي les acheteurs sur le marché ont perdu la main ou bien ils ont fait une grande prise des bénéfices sur le niveau de l'apparition de la figure. يعني سواء كيكونوا صافي لي مان فورت دوك لي acheteurs ما كيبقاش مازال عندهم assez de volume باش يزيدوا يطلعوا لو مارشي كثر، apparemment كيكون واحد لا فاز بريز بينيفيس. يعني كيف شفنا في التروازيام فاز ديال لا تيوري ديال دو جونز كنوصلوا لواحد لو نيفو اللي صافي المارشي كيطلع، كتكون عندي كوريكسيون هكا ولا شي فيغور دو روتورنمون داون باك كيطيح لو مارشي. وبالنسبه لهاد لا فيغور كتسمى دوبل توب، وان شاء الله غادي نشوفوها حتى هي شناهي، وكيكون عندها لو بول باك هذا كيتسمى لو بول باك. غنشوفوا هادشي ان شاء الله كامل. حتى هنا الاخوان شفنا لو بوندو وشفنا لو مارطو، واش حتى دابا كلشي واضح ليه اشنا هو لو مارطو وشنا هو لو بوندو كيفاش كيكونوا؟ برافو عليك السي امين، السي اسامه راكم حاضرين تبارك الله عليكم، السي زهير تبارك الله عليك، بارفي دونك تبارك الله عليكم. نمشيو دابا ان اوتر اكزومبل ديما نتبعوا هادشي اللي كنشوفوا انصامبل هو لو بوندو. كوم كيسيون اللي تقدروا اللي ديجا طرحت في لي برومو اللي قبل، كيقولوا واش مثلا هاد لو بوندو اولا المارطو واش ماشي مشكل الا كانت عنده ماش شويه هنا اولا خاص يكون عنده لا خاص يكون عنده كور هكا. دونك لا ريبونس اللي غنعطيكم هو انه لا ميش اللي هنا الفوق ما خصهاش تكون يعني قد هاد لا ميش اللي هنايا. هاد لا كيسيون يعني تقدر شي واحد طاحت ليه في بالو دابا، معليش انا سبقتكم وقلت لكم باش نثبتوا هادشي مزيان وندوزو لدوطخ شوز. دونك لو بوندو ولا لو مارطو ماشي مشكل الا كانت عندي ميس صغيره من هنا ماشي مشكل، ولكن ما خصهاش تكون قدها اولا كبر منها. حيت الا كانت قدها هذه كتسمى فيغور اخرى دان ديسيزيون كتسمى دوجي، غنشوفهم من بعد كيف كتشوفوا هاد الجوج هنا هادو اللي هنايا هادو سو سون دي دوجي. الا غنجيو مثلا لهاد ليكزومبل هنا سي ان مارطو كيف كتشوفوا لا ميش التحتانيه طويله بزاف عنده ميش صغيره من التحت. والشرط الاخر هو اننا نكونوا في ان سيبور، ما نكونوش في ريزيستانس وما نكونوش في واحد المارشي طالع. كيكون المارشي نازل كيبان ليا لو مارطو وكيطلع. بالنسبه لو بوندو كيكون لو مارشي طالع كيبان ليا لو بوندو وكينزل ليا لو مارشي. جيسبر كو دابا صافي بانوا الامور مزيان. Le marteau inversé, d'abord on joue troisième figure. Le marteau inversé intervient dans une tendance baissière. Tu vois, le marteau qui est le marteau enclos. نفس البرانسيب كيكون المارشي نازل كيكون المارشي هكا نازل كيبان لي لو مارطو انفيرسي. شوف بحال قلتو مارطو قلبناه، هو داكشي علاش تسمى لو مارطو انفيرسي. لا ميش ديالو كتكون الفوق
ولو كور كيكون لتحت. وخصكم تعرفوا ان قد ما كانت لاميش كبيره وهاد لو كور صغير قد ما كيكون عنده سينيال قوي. يعني ديما تشوفوا واحد لاميش كبيره ولو كور صغير ديما خذوها comme un signal fort. Donc, n'oubliez pas que chaque signal fourni par les bougies japonaises, on le privilège comme un premier signal, mais pas une prise de décision. يعني فيما كيبان ليا واحد لو سينيال ديال شي بوجي جابونيز راه ماشي صافي كندخل، راه غير كوم ان بروميي سينيال. وكنظن ان ديجا بان لكم السي حمزه يعني العقليه ديالنا كيفاش هو انه التريدر ديال بحال شي بلان بي عنده واحد البواط دوتي، وهذيك البواط دوتي كياناليزي بها المارشي. بالنسبه لكم نتوما دابا كتريدر غتكون عندكم بواط دوتي تاناليزي المارشي ياك، وخصني باش ناخذ واحد لا ديسيزيون خصني واحد السينيال، وهاد السينيال ماشي سينيال واحد صافي كناخذ ديسيزيون، خصني او موان 3 سينيور سيلون لا ميثود ديالنا. المينيموم خصكم 3 سينيور. خصكم تعرفوا ان دابا حنا الا كنوريكم دابا لي فيغور دو تورنمون راه ما كاينش اننا صافي كتبان فيغور دو تورنمون لا صافي ها كيفاش كنبيعوا كيفاش كنشريو، لا سوني كو لو ديبي الاخوان. هادشي غير سكي بازيك ومازال ان شاء الله غتشوفوا بزاف د الحوايج لا في هذا الموديل 5 لا في الموديل اللي جايين، لا حتى في لي زيتود دو كا غنديفلوبيو بزاف المسائل وغتولي عندكم واحد بواط دوتي صحيحه مزيان. واكيد انكم غتكونوا شفتوا لي ريزولطا ديال الناس اللي دازوا في لي برومو اللي قبل منكم، راه بزاف منهم يدخلوا غيال، بزاف منهم اللي دايرين بيرفورمانس يعني كاين اللي وصل 700% كيوصل 500%. الا كندوي على هذا الرقم الكبير راه قد ما كان الكابيتال صغير كيكون البورسونتاج كبير، ماشي كيعني ان الا كان 500 ولا 700 ولا 100% لا راه صافي واعر، لا راه الا واحد غيدير 10% في 20 مليون ماشي هو واحد دير 500% في 100 دولار ولا 200 دولار. دونك غير كنقول لكم بارابور ان راه او موان الحمد لله بانوا لي ريزولطا ديال هادشي اللي كنديروا فيه. Donc, on surveille toujours une confirmation avant d'intervenir sur le marché. On va bien vous expliquer des techniques avancées qui vous cliquent d'anticipation de ces configurations dans les modules à suivre. Donc d'abord, on voit l'étoile fiante. L'étoile fiante, شنو هي؟ كيف قلت لكم كيكون عنده واحد لاميش طويله الفوق، وكيف ما قلت لكم قبيله على لو مارطو كتكون عنده واحد يعني كنقدروا نعطيو واحد الثقه كبيره في لو موفمون لي ريجي في لو ريتورنمون لي ريجي. حتى ليطوال فيونت خصكم تعتبروها كواحد السينيال قوي بزاف. واغلبيه يعني مثلا ملي كتكون عندي شي خبر هكا الفوق او شي حاجه فوندامونتال وكيكون المارشي قوي كاين واحد الطوندونس وكيوصل ليا لواحد لا زون ديال ريزيستانس، قد ما كانش هاد لاميش كبير هكا قد ما كيكون ان سينيال كبير ديال الريتورنمون. دونك ليطوال فيونت اللي خصنا نعرفوا ان الميش كتكون كبيره من الفوق وما كايناش من التحت، ولا كانت كتكون صغيره كيف كتشوفوا هنايا بحال قبيله القضيه اللي قلت لكم على البوندي والمارطو. ماشي مشكل الا كانت الميش صغيره ولكن خصها تكون كبيره يعني قد اولا كبر لاميش اللي الفوق. دونك ليطوال فيونت الخطا عاوتاني اللي خصكم تفاداو هو انكم ما تطيحوش في الخطا ديال تقولوا لي ايطوال فيونت في ان كا ديال المارشي نازل ولا هكا تعطاتني واحد لا فيغور هكا وطلع المارشي وتقول لي هذه ايطوال فيونت. نو، هذا شنو هي لا فيغور اللي رسمت لكم دابا؟ يلا شفناها غير دابا قبل ما ندوزو لهذا بوندي. تبارك الله عليك السي زهير، برافو عليكم هكا كنبغيكم. الحمد لله حتى دابا راكم غاديين مزيان تبارك الله عليكم هكا كنبغيكم. دونك هذا كيتسمى بوندي، كيكون لو مارشي نازل كيبان كيطلع. دونك هذا راح عندكم غير 6 لي فيغور الاخوان نركزوا فيهم نرسموهم نكتبوهم كيف ما بغينا نغارديوهم في الدماغ ديالنا. 6 لي فيغور، 3 ديال الطلوع و3 ديال النزول. غنشوفوا دي فيغور اخرين ولكن حتى هما بساط شي 3 ماشي شي حاجه اللي معقده باينه. دونك غير شدوا هاد 3 حيت تقريبا كيتشابهوا مع بعضياتهم. عندنا ايطوال دو سوار، ايطوال دو ماتان، ايطوال فيونت، مارطو انفيرسي و بوندو مارطو. خصنا غير ما نخلطوهمش، ماشي مثلا ايطوال فيونت هكا كيف قلت لكم يكون المارشي نازل وتقولوا لي ايطوال فيونت. دونك هادو هما الاخطاء اللي خصنا نتفاداوهم. Donc, l'étoile fiante intervient dans une tendance haussière, et signifie un épuisement de la
اوس او لا هذيك لا طوندونس اوسيير. اي بيان ان روتورنمون دو مارشي كيكون عندي لو مارشي طالع كتبان كيهبط لو مارشي. سي بون الاخوان من قبل ما نساليو غنرجعكم لهذاك السلايد باش تماركيو اللي باقي ما قيدش هذوك الست لي فيغور يزيد يقيدهم. دونك ليطوال فيونت ان اكزومبل واحد اخر comme le principe des autres figures de retournement en bougie japonaise. Il a calculé les abréviations, les PG est bougie japonaise, BI bougie impulsive, PC bougie de contrôle. Mais les configurations ou les figures de retournement en bougie japonaise, ils ont plus de poids et d'une grande probabilité de succès sur les niveaux support et résistance clés majeures. C'est bon, les donc, les niveaux les supports, résistance clés, les niveaux qui rendent les résistances ou les supports, فحال باش نتوما غادي صايدين في لوطوروت هانتوما غاديين غاديين كاين باراج ديال الجدارميه اولا البوليس كتوقف كتمشي ثاني شويه كتوصل مثلا لمحطه الاداء كتخلص وهذا دونك هاد لي مثلا في لو كا ديال هاد لا طوندونس اوسيير هاد لي ريزيستانس كيكونوا بحال كيشكلوا دي باغيير دي باراج كيوصل لهم المارشي ضروري كيغوبوندي. كانوا شي باراجات صح يعني كنتي داير شي مخالفه راه غيوقفوك ما غاتكملش الطريق يجيب ديباناج يهزك كان غير نيفو مينور كيوقف شويه وكيكمل الطريق. هاد لي نيفو ماجور ولي نيفو مينور عندهم بارتي ديالهم الاخوان وغنوصلوا لهم وغنوضحهم مزيان. نو فو انكيتي با. دونك جو باس بالنسبه لهاد لي فيغور دابا واش واضحين اخوان؟ واش هاد لي فيغور هادو اللي شفتو كلهم واضحين؟ بالنسبه ليطوال فوا ليطوال ماطان غنشوفهم حتى هما. يس برافو عليكم هاك كنبغيكم تبارك الله عليكم. يعني انا موتيفي وكتزيدوا تموتيفيوني ملي كنلقاكم هكا ناضيين. الله يخليكم كيف قلت لكم الاخوان راه التقليد على كل واحد فيكم الا غيدوز يخليني ندوز وشي حاجه ما فاهمهاش. الله يخليكم راه انا ما كنتعاطقش انا اللي غنبدا نخرع فيكم. لا فرح سي بون كلشي مزيان. البنات الناس اللي ما عمرهم شافوا هادشي واش كلشي مزيان كلشي واضح تبارك الله عليكم مزيان صافي لا ديجا كونفيرمي. دونك زيد السي خالد زيد مرحبا زيد المارطو انفيرسي مالو السي خالد ما فهمتيش ما شنو بان لك في المارطو انفيرسي سي كوا لو بروبليم؟ واش نعاود السي خالد لو مارطو انفيرسي؟ اوكي واخا السي خالد اوكي نشرحوها. فين هو لو مارطو انفيرسي؟ دونك فين هو دونك لو مارطو انفيرسي هو هذا. دونك علاش هاد المارطو انفيرسي كيخلي لو مارشي زعما شنو كيوقع دورون هاد لا سيونس هادي اللي اعتبرنا ان كل بوجي من هادو دايرين شنو كيوقع؟ لو مارطو انفيرسي سي خالد كيكون عندي الاوبن هنا ياك كيف قلنا ملي كتكون عندي بوجي بالحمر كيكون الاوبن الفوق كيكون الكلوز لتحت. دونك هنا شنو كيوقع؟ كدير الاوبن هنا كتهبط وكتطلع ديرون لا سيونس كتطلع بهذا الشكل وكتكلوشوري ليا هنايا. دونك كيكون عندي الاوبن هنا والكلوز هنا. في هاد لا سيونس تيوريكمون شنو كيوقع؟ بزاف ديال يعني كيكون واحد لو فوليوم كبير دخل هنا ولكن دورون هذيك لا سيونس خرج يعني ما هذيك لا بويسونس ديال لي زاشتور ما كملتش ما بقاتش نفسها هذاك لو فوليوم ما بقاش هو وغوبون دا البري وهبط كلوتور عليا هكا. هاد لو سينيال شنو يعني تيلمون كتعطانا هاد لاميش الفوق كتكون ان سينيال باللي راه ان سينيال داليرت باللي راه هذاك لو نيفو راه انتريسون بالنسبه لي زاشتور. واش فهمتي سي دابا هذيك لاميش ديك الطلعه هذه اللي كتماركا ليا بهذا الشكل في لو ماركو انفيرسي هذه راه كتعطي سينيال باللي هذا لو نيفو راه لما فوق راه انتريسي به ولي زاشتور راه انتريسي به. دونك كتكون عندي بروبابيليتي انني لا سيونس اللي جايه غنزيد مازال نطلع. سي بون دابا سي كلير. اي حاجه الاخوان الله يخليكم تخليو حتى حاجه ندوزو ما عارفينهاش.
marteau inversé خصو يكون en rouge. Bonne question سي أسامة. بالنسبة لا كولور ماشي مشكل، لا بالنسبة للمارتو لا بالنسبة للمارتو انفيرسي لو بلوز امبورطون هو لا ميش، لا ميش هذاك لو نيفو اللي هو فيه. دونك راه ملي غيكون عندي واحد المارشي نازل راه يقدر يبان ليا واش واحد المارتو صغيور، ولكن هنا علاش ما وقعش واحد الغوتورنمون؟ حيت مازال عندي البوان باقي ما وصلتش ليه لو سيبور. حنا غنشوفوا لي سيبور لي ريزيستانس كيفاش كيرياجي البري فيه، باقي البري باقي عندي فين ينزل لي المارشي. دونك ما كيكونش ان سينيال اسي فور. دونك في هذا لو نيفو هذاك تشوف تعطاني ان مارتو تعطاني ان بوندو. وهاد القضيه راه خصكم تضربوا ليها الحساب انه ديما في لي نيفو ديال لي سيبور راه ما يمكنش غادي غير تبان لي غير بوجي وحده غادي يطلع المارشي يطلع، راه امبوسيبل. ضروري غير تعطاني السينيال الاول السينيال الثاني كذا عاد غير تفاليدا لي واحد. ولكن انا نفرض مثلا شي واحد فيكم دخل هنايا راه ديجا كتكون واحد ليتود ديال هاد لو نيفو هادي اللي غنشوفوها من بعد. دونك ماشي غير كندخلو هكا كيف قلت لكم، راه كان لا ديسيزيون زد ار تريدين ما كتخدش غير بان سول سينيال، راه حتى كنكومبيني واحد 3 سينيو عاد كناخذوا لا ديسيزيون. سي بون الاخوان؟ مزيان، برافو عليكم. Donc d'abord غندوزو les différentes configurations en avalement haussier. Donc l'avalement haussier الله يخليكم الاخوان دابا تقريبا درنا ساعه ونص تقريبا، دابا حنا في النص تقريبا ديال لا سيونس. الله يخليكم اي واحد فيكم مثلا اولا تفقشوا كاملين عييتوا ولا شي حاجه نحبسوا ماشي مشكل، نديروا سيونس اخرى وهذا هذاك البلانينغ حنا نقلبوه كامل ما عندناش مشكل. المهم هو تبقاو كونسونطري ومركزين وتفهموا. الله يخليكم هذا راه هي الغايه ديالنا من هذا الشيء كامل. دونك مشيو بشويه بشويه خليكم مركزين. الله يخليكم. لي ديفيرونت كونفيغوراسيون اون افالمون اوسي. هاد لافالمون شنو كيعني؟